okay. الو الو، عم تسمعني؟ الو الو، صباح الخير، bonjour. فيني احكي مع معالي الوزير بطرس حارب؟ قل له معك بتول. بتول، يعني هيك بدي اطلب طلب صغير بالأملية، إذا فيكن هيك توصل له هال message معك فيك. ايه يعني لو فيكن تغيروا لي شوي هالنشيد الوطني على التليفون وتحطوا لي نشيد للحزب، فيكن؟ قديش بدها وقت؟ منيح منيح، شكرا شكرا، ميرسي. لروح قل له لخيي محمود لكين.